عايزك تنهار. بالظبط، عايزك تنهار. خد اجازه من الشغل مش علشان بقى تتفسح وترفع عن نفسك، لا، علشان تنهار وتنعزل. عايز اقول لك على حاجه، الانسان الميكانيزم بتاعه ربنا خلقه عنده القابليه زي ما قلت ان هو يتعامل مع كل الظروف المحيطه جواه. لو انت في الصحراء ولوحدك هتعرف تعيش، لو انت فين في اجمل حته في العالم هتعرف تعيش. مهما كانت الظروف والاحداث والمشاعر اللي انت بتمر بيها هتعرف تعيش. انت الانسان قوي، ربنا نفخ فيك من روحه الكريمه، ادالك قوه فعلا جباره تقدر تخليك تعيش مع اي ظرف انت فيه. الشيطان بقى هنا هيجي لك، هيبدا يهد ثقتك بنفسك. الشيطان بس مش عايزنا نعمل ذنوب، لا، الشيطان ده عايزنا نبقى سلبيين وتفكيرنا سلبي علشان حياتنا تبقى سلبيه، فنبقى عندنا يأس وقنوط من رحمه ربنا. تمام؟ فهيكون الذكاء منك انك تتعايش، يعني ادي لنفسك بريك، قول انا دلوقتي خلاص ما عنديش القدره ان انا احقق حاجه او ان انا اخد خطوات في حياتي او كذا كذا كذا، اوكي انا هنعزل. خد عزلتك واقعد مع نفسك ولوحدك واختلي بنفسك كده، تمام، ونام براحتك واصحى براحتك، وبص اللي هو ايه، كانك انت مثلا في فيلم وانت البطل في الفيلم ده، والبطل في احد المشاهد اللي هو بقى كان ايه، حياته كلها كده ضايعه ومتدمره، وهو كان سايب نفسه للدنيا كده ومنعزل وقافل على نفسه، اللي هو عامل في السرير كده نايم وبيصحى ياكل حاجات بسيطه ويرجع ينام تاني، مفيش مشكله. بس برضه نفس البطل في اخر الفيلم هيكون انتصر، هيكون وصل اللي هو عايزه في الاخر، وما كانش هيوصل اللي هو عايزه ده لولا وجود المشهد اللي هو انعزل فيه واخد كميه الطاقه. اعمل شبه السهم كده، ارجع لورا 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 علشان تنطلق بقوه، مش عشان تفضل ترجع لورا تاني. تمام؟ خد عزلتك وابعد عن الناس واختلي بنفسك، جمع طاقتك تاني من اول وجديد وارجع حارب الدنيا، وهتقدر تعمل ده.